سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحه لاباس؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نقدم لكم واحد الوصفه لفرد الشعر والتنعيم ديالو والترطيب ديالو. هاد الوصفه نحتاجو فيها 2 معالق كبار ديال النشا، نحتاجو دانون مسوس، اصفر بيضه، معلقه كبيره ديال العسل، 2 معالق كبار ديال زيت العود او زيت الزيتون، ملعقه صغيره ديال زيت اللوز، وملعقه صغيره ديال زيت الارغان، وكذلك ملعقه صغيره ديال زيت الكوك. نتوما ممكن تستعملوا اي نوع ديال الزيت اللي متواجد عندكم، ماشي ضروري تقيدوا بهاد الانواع اللي قلت لكم عليها. الا كاين غير زيت الزيتون متوفره تكتفيو غير بها، ماشي مشكل. اللي مهم هو النشا وزيت الزيتون. غادي نبداو الوصفه. ناخذ 2 معالق ديال النشا، 2 معالق كبار، وممكن تنقصوا او تزيدوا على حسب الحجم ديال الشعر، يعني على حسب الطول ديال الشعر. السيده الا كان الشعر ديالها طويل ممكن تزيد في المقادير، الا كان الشعر ديالها قصير ممكن تنقص، تاخذ غير نصف الكميه. هاد الوصفه تنفع البنيتات الصغار، تنفع كل شيء، البنات الكبار كل شيء. كتسرح الشعر، تحيد منه داك التجاعيد وداك التقريضات اللي كيكون في الشعر، التجاعيد. نضيفوا له دانون مسوس، واذا كان شعرك قصير تكتفي غير بملعقه فقط. نضيفوا 2 معالق كبار ديال زيت الزيتون، ملعقه كبيره ديال العسل حر، اصفر بيضه، ملعقه صغيره زيت اللوز، ملعقه صغيره زيت ارغان، انواع اللي عندك ممكن تستعملي ديال الزيوت اللي متوفر عندك، ممكن تستعملي حتى 4 أو 5 انواع ديال الزيوت. ملعقه صغيره زيت الكوك، راه عندي جامده شويه. هاد الانواع ديال الزيوت كاملين اللي عطيتكم هي مفيده للشعر الجاف. حركوا هاد المكونات مزيان. هذا مرطب طبيعي للشعر. وإلا داومتوا عليه غادي تلقاو تحسن في الشعر ديالكم ونتيجه. كان محسن الطبيعي البنات، عارف عوض ما ديروا كيراتين او لا ليساج او لا
ممكن تداوموا على هاد الخلطه الطبيعيه. ولكن الدوام الحاجه اللي ننصحكم بها الدوام، ماشي تقولوا نديروا مره واحده ما تبانش النتيجه صافي نحبسوا. هادشي داوموا عليه على الاقل مره في الاسبوع، يعني قبل كل دوش حاولوا طبقوا هذا الماسك. ها هو هكذا كيكون الشكل ديالو. واللي جاها عاقد بزاف تضيف له واحد القليل من الماء الدافئ باش يخفف شويه يولي بحال هكذا. بالنسبه للطريقه البنات، من الافضل يكون الشعر ديالكم نقي، يعني ما يكونش موسخ، ما يكونش فيه دوك الزيوت، اولا تكونوا دايرين له مثلا يعني يكون فيه شي ماده دهنيه، ولا يعني من الاحسن يكون نظيف، الشعر نظيف. والطريقه تقسموا الشعر على 4 بحال كما كنديروا الصباغه اولا ترطيبه. كتاخذوا خصله ديال الشعر، تبداو من الاسفل تاخذوا خصله وتطبقوا عليها هذا الخليط، وكتبقاو تمالاكسيو هكا الشعر مزيان حتى يدخل فيها الخليط. تحاولوا تجبدوا الشعره وتجبدوها مزيان باش تسخن في يديكم ويدخل لها هذا الخليط، يدخل مزيان الشعر يتغلغل فيه. وكتبقاو هكذا حتى تساليوه مع الشعر كامل، يعني حتى تطبقوا الخليط على الشعر كامل. بالنسبه للوقت تخليوها حتى ساعه كامله. عاد تغسلوه عادي، تغسلوه بالشامبوان ديالكم والماء عادي. وهاد الوصفه صدقوني يا البنات راها مجربه ومضمونه. انا شخصيا كنستعملها، كتعطي نعومه للشعر وتحسي بالشعر خفيفه، ما تحسيش بشعرك ثقيل اولا ناشف اولا، يعني كتغذي الشعر، كترطبو، كتغذيه، يعني كتعطي واحد النعومه للشعر، تحيد منه داك الحرق داك التقصف. ولكن داوموا حاولوا تداوموا على الاقل كما قلت لكم مره في الاسبوع، ومن الاحسن الا درتوها مرتين في الاسبوع يعني غتكون النتيجه احسن وافضل. من بعد ما تطبقوا هذا الماسك على الشعر كامل تخليوه ساعه، وتغطيوه بابي سلوفان، تغطيوه بسلوفان بحال هكذا، تغطيو كامل الشعر اولا بلاستيك، كيس بلاستيكي اللي عندك، ميكا اولا اي حاجه متواجده عندك تغطيوه وتخليه ساعه ديال المكانه تغسلي شعرك. نتمنى ان شاء الله البنات يكون الفيديو نال استحسانكم وتجربوا الوصفه وتلقاو النتيجه اللي تعجبكم واللي تريحكم. ودائما في اطار الوصفات الطبيعيه. نلتقي ان شاء الله في وصفه مقبله باذن الله. دمتم في امان الله والى وصفه اخرى ان شاء الله.